انا هفرخ الحمام في شهر 8. انا هفرخ الحمام في شهر 9. ما هو خساره اسيب الحمام معزوب كده، انا لازم استغله في الوقت 8 و9 دوت. انا لازم استغل الحمام وافرخ لي كام زغلول كده 8 و9 دوت. انا لازم استغل الحمام وافرخ لي كام زغلول كده كويسين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تحيه طيبه على حبايبنا رجالتنا الناس المحترمه، كل اللي بيشوفونا وكل مشتركين القناه. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. يوم جديد يا رجاله وحلقه جديده، ودايما هتلاحظ ان حلقاتنا لها علاقه بالفتره الزمنيه اللي احنا فيها. يعني انا بكلمك واحنا في نص شهر 8. انا جالي امبارح مكالمه غريبه جدا جدا جدا، وهي عباره عن واحد بيكلمني: يا وليد انت قلت نشيل الحمل على بعضه، انا شلته، انا بقالي 10 15 يوم شايله، النتي بتبيض في الخمس زي ما انت قلت، انا هلاقي الحمام على بعضه تاني عشان استغل الحمام، هلاقيه في 8. لو واحد تاني يقول لك انا هلاقيه في نص 8. طب كفايه عليه كده، بقاله 15 يوم معزوب، انا هسمي الله والاقيه في اول 9 واستغله يا عم، بدل ما هو واقف كده دكوره ونتي كده وبتاع ملهاش لازمه. هو الكلام ده صح؟ الكلام ده مظبوط ولا اللي بيتقال ده اي كلام في الحماده؟ تمام؟ يعني المفروض ان انا الاقي الحمام في 8 او نص 8 او نص 9 او اول 9، ولا الاقيه امتى بالظبط؟ ما هو الحمام كده واقف ملوش لازمه. انا عايز بقى الاقي الحمام يا عم وليد بقى نفرخ لنا زغلولين كده. انت حتى قلت لنا ان الجدري هينتهي في شهر 8 وما قلناش هنشوفه تاني. خلاص يا باشا، انا هلاقي الحمام. قالش ايه وبتاع ايه؟ الكلام ده رجاله مظبوط ولا مش مظبوط؟ يا ريت بعد اذنكم نصلي كده كلنا على في التعليقات. اي حد بيشوفني يصلي على النبي في التعليقات، ونفهم الاول الموضوع ماشي ازاي. نفهم يعني ايه حمام، نفهم الحمام طبيعته ايه يا جماعه. اي طير في الدنيا مش الحمام اللي في سلاكه وليد بس، ولا الحمام اللي في سلاكه احمد، ولا الحمام اللي في سلاكه علي، ولا الحمام اللي في عشه ابراهيم، او اي حمام في الدنيا، تمام، بيقلش في الوقت ده، بيقلش 8 و9 و10. تمام؟ طيب ينفع انا الاقي الحمام؟ يا عم ما تلاقي، محدش ما بيقولكش ما تلاقيش، انت حر في سلكتك. بس مقابل كده ايه؟ هتلاقي ايه؟ هتلاقي عندك مشاكل، هتلاقي عندك البيض مش عمران، هتلاقي عندك الزغاليل بتموت، هتلاقي عندك الجو حر قوي والجو متعب، وده مش وقت زق الحمام زهقا وهيقوم ويسيب لك البيض. الحمام كله مشوك، وهفهمك يعني ايه مشوك دلوقتي. الحمام كله مشوك من تحت، تمام، ومش هيعرف الذكوره تجيب النت. نجيب ذكر مثلا كده، اي ذكر، اي فرد حمام، لاحم، بلدي، كنجي، صيني، هندي، اي فرد حمام بينطبق عليه اللي انا بقوله دوت يا رجاله. بصوا يا شباب، ده ذكر رجل اخضر. فين ديله بالله عليه؟ طبعا انا ما شلتش ديله. فين ديله؟ ديله فين؟ كل ديله واقع يا رجاله، كل ديله مهجر، كل ديله واقع. تمام؟ لما اجي ابص كده على رقبته، الاقي رقبته بنسميها قلعه، رقبته كلها قلعه مفيش فيها ريش. تمام؟ بص كده المنظر، بص المنظر، رقبته كلها بالكامل قلع الريش اللي فيها. بص بص بص، لحم رقبته كده واضح في الكاميرا، لحم رقبته كله باين يا رجاله. شوف المنظر عامل ازاي، شوف المنظر، بص بص وشه كله مهجر ازاي. طيب ينفع انا الاقي فرد حمام زي ده؟ ينفع اجوزه دلوقتي؟ يا عم اتجوزه، محدش يقول لك انت بتعمل ايه، اعمل اللي تعمله. بس اللي انت بتعمله ده كغيه، ده صح ولا غلط؟ غلط، غلط حرفيا، غلط بنسبه 100% مش 99% كمان. تمام؟ سمي الله ونفتح جناح فرد الحمام ونشوف انا كوليد بعرف هو لسه عليه كام منين. بنفخ، بجيب الريشه القصيره اهي، الريشه القصيره قدامي اهي، تمام، وبشوف بعدها 1 2 3 عليه كام؟ عليه 3. الله، ده ذكر كبير يا وليد. ايوه يا شباب، ما الحمام الكبير والصغير كله بيقلش دلوقتي، كبير وصغير كله ايه؟ بيقلش. يعني ايه عليه 3؟ ببساطه كده يعني لسه له 3 ونبدا نلاقيه تاني. ابو حميد ماشي، يعني الكلام ده بينطبق مفتاح العربيه ما تلاقي تحت، بالله عليك يا احمد وديها الاول. الكلام ده بينطبق على ذكوره ونتي. يعني لو جيت مثلا على سبيل المثال، مثلا تعالى نمسك نتايه، اي نتايه، دي نتايه سودا وزار كده بطرطوق. تمام؟ خلي بالك انا بنقي لك حمام عشوائي. لما نيجي ننفخ في ريشه اهوت، نلاقي عليها، بص عليها 2 اهو، عليها ايه؟ 2. الله،
ده عليه 3 وده عليه 2. ما انا قلت لك فروقات فرديه، بس في الاخر كله بيقفل. تعالى نجيب فرد حمام تاني اهو. بفتح جناح فرد الحمام وبجيب الريشه اللي عليها الدم اهي، الريشه الصغيره اهي. بص دي عليها كام؟ دي عليها واحده وتخلصها وتستف. طيب بعد ما تخلص الواحده اللي عليها بسيبها 15 20 يوم كمان. وليد انت بتمسك نتايه بصوا يا شباب، اي نتايه من دي قبل ما تتشال وتتلقى لازم يتبص على جناحها. يعني لازم اقوم مثلا انا وليكن مثلا هسمي الله، الاقي مثلا والاقي السكروتايه دي سكروتايه مثلا من عدتنا، قبل ما بلاقيها انا بقوم فاتح جناحها كده واشوف اخبارها عليها ايه. بصوا يا رجاله، عليها 1 2، عليها لسه 2. الريشه الصغيره اهي، الريشه الصغيره باينه تمام. عليها كام؟ عليها 1 2. قلت لك اي فرد حمام في الوقت ده بيقلش. اي فرد حمام ايه بيقلش. طيب يعني ايه بقى كلمه مشوك عملي كده يا وليد؟ معلش بصوا يا شباب، فرد الحمام اقلبه من ورا كده من عند فتحه المجمع، الاقي ريشه عامل زي الشوك. دي كلمه مشوك. بص المنظر، بص المنظر عامل ازاي. لما يجي يطلع يكسر على النتايه او بنسميه غط النتايه او يتجوز النتايه ما يجيبهاش بشكل صحيح. طيب ونتيجه ده ايه يا وليد؟ نتيجه دوت يا رجاله ان الحصى او البيض ما يطلعش عمران. يبقى انا لقيت الحمام في ميعاد غلط، الحمام ما خلصش، البيض ما طلعش عمران، الحمام زهقان وامن على البيض بسبب الحر. هخترع انا مثلا نظريه جديده؟ هخترع قاعده جديده؟ تعال نتكلم بقى في الصح يا رجاله. اللي المفروض يتعمل، الحمام بيقف زي ما انتم شايفين كده. انا خدمه الشهرين دول لله وللوطن، لوجه الله، للحمام. ما عنديش زغاليل، ما عنديش انتاج، ما عنديش فرخ، تمام. لو عايز تربي حمام بشكل مظبوط بشكل صحيح، باجي كل فرد حمام الله اكبر الله اكبر انا عايز الاقيه بفتح جناحه. ها خلصت؟ هسيبك كمان 10 15 يوم علشان تساوي النواعم بتاعتك، تستف النواعم بتاعتك. خلصتها 10 15 يوم بقوم مسمي الله وملقي الحمام ايا كان بقى الميعاد، في اول 10، في نص 10، في اول 11، ايا كان الميعاد ايه. يعني يا رب اللي انا عايز اقوله يكون وصل لك. انا بحاول ابسط لك الموضوع قوي، مش عارف انا وصلت للدقيقه كام. وصلنا للدقيقه 8 اهي. مفيش حاجه اسمها انا هلاقي الحمام في موسم قلش، مفيش حاجه اسمها اصل انا شلت الحمام 10 و15 يوم. الحمام بيتشال شهرين و3 اشهر من على بعضه. مفيش حاجه اسمها خلاص انا هلاقيه تقول له مثلا بلاش في نص 8، يقول لك خلاص انا في اول 9 هجوز الحمام. مفيش حاجه اسمها كده. طب خلاص انا في نص 9 هجوز الحمام. مفيش حاجه برضه اسمها كده. في حاجه اسمها لما الحمام يخلص قلش، لما الحمام يخلص الريش اللي عليه، لما الحمام يساوي نفسه، لما الحمام يلم نفسه، لما الحمام يساوي النواعم بتاعته، يطلع زي ما يطلع الميعاد. احنا عازبين بدري، مطلقين بدري، عشان كده الحمام عندنا عليه 2 و3. انت ممكن تمسك الحمام تلاقي عليه 3 و4، تمام. لسه نفس الكلام بينطبق على حمام الداير، على الذكوره. ان شاء الله هبقى اعمل لكم لهم حلقات بقى واحنا بنحمل الحمام وبنسوي الحمام وبننظف الحمام وبنستف الحمام، والحمام مقفول عامل من امتى ويتقفل لحد امتى والكلام ده كله. يا حبايبي رجاله صباح الفل، يا ريت لو وصلت معانا للدقيقه ديت ما تنساناش تنزل دلوقتي حالا تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يصلك كل حاجه جديده احنا بنقدمها. الحلقه مهمه، وغالبا الحلقات المهمه اللي زي ديت ما بتعجبش ناس، تمام، فتلاقي مشاهداتها ضعيفه شويه، بس مش مشكله. احنا بنعمل حلقات ده رجاله لوجه الله. حبايبي صباح الفل والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.